السلام عليكم. النهارده هاعمل معاكم الفول المدمس في البيت، وهاعمل معاكم 3 أصناف من الفول، حاجة كده في منتهى الجمال، وهنعمله في الحلة، وهاقول لِك إزاي يطلع أحلى من عربيات الشارع، وهنعمله في الحلة كمان. أول حاجة كده أنا جبت نص كيلو من الفول، الكيلو عامل 30 جنيه، جبت نص كيلو من الفول ده. تجيبي الحباية الكبيرة، ما تجيبيش الحباية الصغيرة. هتيجي كده تحطيه في الحلة وتزودي مَيّة من بالليل وتسيبيه لحد الصبح. أول ما تصحي كده الصبح هتلاقي الحباية كبرت معاكِ أوي، أو ممكن لو مستعجلة تسيبيه 4 ساعات. تمام. جبت هنا ب3 جنيه فول مدشوش، وب2 جنيه يعني ب5 جنيه كانوا العدس، يعني كله كده معايا كان 20 جنيه. معايا ورقة لورا، شريحة فقط من الليمون عشان ما يمررش معاكِ. ربع معلقة من الكركم، وربع معلقة من البابريكا. هارفعهم على النار. اول حاجة اعلي النار، وبعد كده احط على نار متوسطة واوطي خالص. هياخد معايا 3 ساعات. شايفين طبعا بعد كده هتمسكي الحباية وتهرسي. اما تتهرس معاكي طبعا كده خلاص استوت. ومش هتعوز حاجة تاني. تمام. هتجيبي كده هنا ربع مج من المية وعليه معلقة من النشا، وهتنزلي طبعا عليه على الحلة. طبعا لو المية نقصت يا جماعة هتغلي. اهم حاجة تغلي المية وتحطي على الفول، ما تحطوش مية باردة نهائي. بس انا طبعا كنت ماليه الحله للاخر، سايبه حاجه بسيطه ومغطيه، ما عرتش على الحله خالص لحد ما استوى معايا كان بالشكل ده، وما نقصتش معايا طبعا الحله ولا زودت ميه نهائي. خلاص كده. طبعا انا لو عايزاه رمضان هاخد اكياس واحطه في الفريزر، وهطلع على حسب الاكل. اول حاجه دي عملتها. اول طبق انا بعمله بالسمنه والملح فقط، يعني بسخن السمنه واحط الملح عليها وبيبقى معايا الفول بالشكل ده. ده اول طبق. طبعا الكمية كانت معايا كبيرة جدا، فانا عبيتها وحطيتها في الفريزر، وهوريكم بس تاني طبق وتالت طبق، يعني منتهى الجمال بصراحة. قلاية كده على النار، وهتنزلي طبعا بالزيت، اي زيت عندك، أو المادة الدهنية اللي انت حباها، سمنة، زيت، زيت زيتون اللي انت حباها. تمام. هتنزلي طبعا هنا تكون مقطعه 3 طماطمات حلوين كده، وهتنزلي تطش بيهم الزيت، هيعمل معاكي طبعا النار دي. وبعد كده هتسيبي الطماطم دي تتسبك خالص. وهي الطماطم بتتسبك هتجيبي قرن فلفل حامي على قرن فلفل رومي. لو انت ما بتحبيش الحاجه سبايسي كفايه في قرن فلفل رومي. وتقليبه بسيطة، ورشة كمون، ورشة فلفل اسود كده، وورقة لورا. طبعا هاخد طبعا الفول اللي انا عملته. انا ما بحبش الفول يعني صحيح كده. فلو عندك هاند بلندر، ضربة كده بالهاند بلندر. ما عندكيش طبعا الخلاط، ما قالش حاجة. وهتنزلي كده في الخلاط. بصوا الفول ناعم ازاي يا جماعة، حاجة كده في منتهى الجمال بصراحة. طبعا هجيب الفول اللي انا فرمته، وهنزل طبعا على الطماطم دي. كان اول طبق. بصي دي ما بتعملش حموضه خالص، ما بتعملش حرقان، يعني الطبق دوت من الاطباق الخفيفه. هتقلبي تقليبه وتسيبي الطماطم طبعا التسبيكه ديت تاخد مع الفول دقيقه واحده بس. وطبعا بالف هنا وشفا. عندك حبه طحينه ممكن تحطي حبه طحينه، هيبقى معاكي زي الفل. وده كان تاني طبق معانا. تمام. هركن طبعا وهوريكم الطبق التالت. طبعا ده الطبق اللي انا بحبه جدا. هطاسه على النار واحط شويه زيت يسخنوا كده، وانزل ببصلايه طبعا مقطعه قطع صغيره. توم مفرز عندك او فصين توم كده مهروسين، وهتدي تشويحة. اهم حاجة البصلة بتاعتك ما تتحرقش ولا تتحمر قوي، تبقى بصي متدبلة كده. طماطم برضو مقطعاها مكعبات، وهنزل اطشها واغطي عليها واسيبها تتسبك خالص. انا عايزاها تتسبك كده، مش عايزة مرارة في الطماطم. بعد ما اتسبكت كده طبعا شايفين طبعا التسبيكة بجد، لو كنتوا معايا شامين الريحة، حاجة جميلة. رشة ملح كده، ورشة كمون، ورشة طبعا فلفل اسود اهو الكمون، ورشة فلفل اسود. وطبعا بعد كده تحطي مكعب يعني بيخليها حلو قوي مكعب المرقة. وبصوا عصرة ليمون كده سريعا، ونشيل بس البذر اللي بيقع ده. وبعد كده طبعا انا مقطعه قرن فلفل حامي على فلفل رومي. وهقلب برضو التقليبه الجميله بتاعتي كده، وهسيبهم كده دقيقه. عايزه الفلفل بتاعي ما يسبكش ولا يطير، لا يقرش كده معاك. برضو انا فرمت الفول في الخلاط، وهنزل كده. ده طبعا الطبق العشق بالنسبة لي، جميل يا جماعة فوق ما تتخيلوا. وبكده طبعا وصلت معاكم لآخر الفيديو. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم الفيديو حطوا لايك واشتركوا لي في القناة عشان يوصلكم مني فيديوهات كتيرة جدا. بحبكم يا أحلى اخوات في الدنيا، وكل سنة طيبين.